الرحمن الرحيم ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منهم يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بما واتبعون فهذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين فلما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه واتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغية وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم ببعض عدو إلا متقين يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين आगे दे बाढ़ थोड़ा ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف ذهب وأكواب وفيها وما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدين